هذا البرنامج برعاية اي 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 مع صفوي الابضاي اي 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 مع صفوي الابضاي. نميلو ما نطيحوش مع الصفوي ما يتلعبوش، لاعبين هي ما يسخافوش، تطلعوا ما يتهبطوش. ودور دور دور والكاميرا فيك تصور، ويلي خرج لك صفوي ما تلقى ما تهضر. كلش براسي ما صفوان ما كانش البازي، لافيتي مسكين مبريزي، قيقي من الهندي كيزي، bonne technique nouvelle saison. La team، السلام عليكم، j'espère que tout le monde va bien. صحة فطوركم، تقبل الله صيامكم بمزيد من الاجر والثواب والمغفرة، كما عودناكم دائما في كل حلقة من برنامج الكاميرا الخفية Panne Technique 2 اللي درناها لكم bien sûr في تي بارك. هنايا دائما نجيب لكم des victimes اللي تحبوهم نتوما، des célébrités اللي عندهم يعني سمعه طيبة peu importe quel domaine. donc le domaine تاعنا اللي بريسيجينا فيه اليوم يعني le domaine musical. جبنا لكم un chanteur محبوب، غنى يا سمراء، غنى طابع سطيفي، شوية راي، un peu de tout. يا سمرة حبك والليل جمرة. جا على اساس جانا ياسين تيغ اليوم على اساس باش يشوف هاد la boîte اللي يتعامل معاها، عنده un spot راح يبارتيسيبي فيه، راح نشوفوه كيفاش راح تكون la réaction تاعو كي يمدوا له le dialogue تاعو تاع le spot، ونشوفوه كي يدير les tests هنا في le parc، parce que يقولوا له بلي كاين une équipe technique، كاين une boîte de production اللي راح دير des tests techniques باش نشوفوا كيفاش راح يخرج le spot. راح نشوفوا ياسين تيغ معنا اليوم على غير العادة. قبل ما يبدا يلعب، قبل ما يبدا déjà يا واش باه؟ والله يبارك، حاجة شابه بصح. قلت له حاجة شابه الله. ça va؟ ça va بس. bien. على بالك علاش عيطنا لك؟ قل لي فهمني. نحبوك نتايا، نحبوا صوتك. كاع انتيكو. كامل انتيكو. يا طيب. Ils sont intelligents, tu sais, pour faire un truc Utiliser comme ça, les mots parce que تاعنا ouais, bien sûr ouais, pour c'est faire ça. la promo Et تاعهم. pour faire la Ouais, c'est promo vrai. et tout ça. Voilà, حنايا bon, on t'a choisi toi pour qu'on signe un contrat هكذايا. Ok, Le sans contrat, problème. bien sûr, تساعدنا parce que c'est le premier travail معاهم déjà. نهضروا شوية على les prix. الشركة هذه راح نديروا معها un événement qui est très important. Tu seras notre chanteur si tu veux préféré. قلنا برك نهضروا شوية على واش نقول لك، من بعد خلي كل شيء، من بعد خير نريقلوه بيناتنا والله. انت parce que ما يجيش programme ديما يدير ديما احنا même حنا on est gênés de والله العظيم رانا gênés à chaque fois نجيو نخدموا معاك. على بالك t'es tellement notre ami, notre chanteur. non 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 non، ما عنديش مشكل انا. كيفاش نديرو؟ نريقلوها ان شاء الله، نريقلوها. Voilà، قلت لك هذا ال contrat c'est un truc italien. قولها لي، قولها لي، قول لي غير phrase برك شوية شابه. ولا الاغنية. قول لي. يا سمرة حبك والليل جمرة، يما ولا عشق غدرة. تروح معاه توري له à peu près bien sûr، نزيدو la procédure. OK صح يعطيك OK. صح، merci beaucoup. لا، الله يحفظك مدام. هذه تيري بها. يا انا السلام عليكم، راني نتفكر صغري اليوم، راني تفكرت وقت صغري. donc كما كنتم تشوفوا مشاهدينا الكرام، la partie تاع le paiement وال contrat وال traitage كامل راهم فراوها، apparemment تفاهموا على ال bon montant. ودوكا نروحوا نشوفوا les tests تاعو، قالوا له لازم نديرك دير des tests. نروحوا نشوفوا ياسين تيغر في la zone VR، نشوفوا واش راح يصرى له مع les zombies، qu'est-ce qu'il va faire، كيفاش تكون la réaction تاعو، ونقولوا لكم. ما عندي مارو على بركة الله. اعطيني بك، اعطوني كروستي بك المركبة ديالي. الله اكبر. اوه انا هنا، انا هنا. وين وين؟ اوه الرب العالي. اوه رفيق واش راهم مع ال VR؟ ما جبتش بالك بلي ما جبتش le masque تاعي. ابي عيط ياسين. سلامة راسك العزيز. صديقي العزيز، كيفاش رفيقو؟ ça va؟ ها روح رفيق. ياسين تيغري دوك نرجعوه مينوش اليوم. اسمع، وراك مديني ما حبش تخلص هذه والله. وين تبعك هذا، وين تبعك تو؟ أوه. يا وين جي، وين جي يا خويا، وين جي؟ أوه، أروى، أروى الحيدي، أروى، أروى. اروح نحيدي اروح. وين جي، وين جي الوامي تاعي من هنا. مشاهدينا الكرام، في هذه الاثناء راكم تشوفوا ياسين تيغر واش صار له مع les zombies. وين اي تلفت له كامل، ما على بالوش كاع واش راه صاري، راهو في le monde virtuel mais هو حسبت له راه في le monde réel. واش نضرب انا نحيدي؟ اسمع، اروح اروح نحيدي، اروح اروح نحيدي، شوف. او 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 اروح نحيدي، او او واش نضرب اروح نحيدي؟ اسمع، اروح نحيدي، اروح. ياسين تيغر خلاص ما حبش، ما تحمش، قال لهم c'est bon نحيو ليه. encaissa شويه، ضرب les piques الى غالب. ياسين تيغر، انت ما زهرتلكش، كنت normalement كراني en bonne santé نضربك بلي مواشي بلي ما يقيري، الله غالب. يا درا كيفاش كانت ال partie يا شيخ؟ او انا قلت لك يا درا كيفاش كانت ال partie. اروح نحيدي، اروح. ça va؟ ايه دوخت. اما دوخني، وراني كاين معايا، وراه تا شيطان كبير على بالك. هذاك هو اللي كان يلعب. ايه نضر لي قلبي. ماشي حاجه. خلعته انت. ايه خوف اخويا. صح مليح انت، هذا تجيب الطفل وشنو دير له les jeux خفاف. شنو مزال jeu كيما هذا ثاني؟ لا même pas، هذا شويه القيا، mais هذا لو جاي خفيف تما بركو دوره خفيفه باش نقولوا لهم بقى على خير. بس very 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 قتلوني بالخوف اصاحبي، نرجع. خفيفه. اذا كما كنتوا تشوفوا في هذه اللحظه انا رايحين la tyrolienne، نروحوا نشوفوا le test final تاع ياسين تيغر واش راح يصرا فيه في la tyrolienne. دوك نحكم انا ال monopole، نولي انا حاكم. لا البينك بانك خويا، هاوليك stagiaire جايبه لك. جاو لي الله غالب، راني مريض، جبت لهم stagiaire تاع قيقي. stagiaire تاع دادي خويا العزيز، دادي لعبها خايف من stagiaire راح يحوزوني، stagiaire تاع قيقي هو راح يريكريتيني هكذا وليدو. ركبوا له الراس. رجليها صاحبي رجليها، هلا هبط هبط، ايوه هيا روح. معي صفوي الله بطاي. وراك مديني يا والرب العاليه. دوك انا الرجل، دوك انا نقصر، دوك تفهم العقليه كيفاش يا ياسين. دوك نوري لك صفوان واش يقدر يدير لك، دا الدقيقي واش يعلمك يا وليدو. ايه داوني داوني. مشي عليا. ها ارواح يا ياسين تيغر، ارواح راني حاكمها. فيصل. اوب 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 اوب. اروح العب بك شويه، اروح العب بك شويه يا ياسين تيغر. يا اخي تيغر انت. ربي يا. اليوم نرجعك. مش كاين؟ اعطيني كاش حيوان ماشي كل لعب ثانيه. نرجعوا قطه معليش توان ياسين تيغ، توان معزال هذا صاحبي ياسين تيغر انا. اصبع هذه ما طلع انت كل قال لي ليها. اروح ياسين، اروح اروح نمشيك يا ياسين، اروح. راك تضحك ها؟ مشاهدينا الكرام، على سلامتكم، مرحبا بكم. كما كنتوا تشوفوا صفوان même برجل وحده، même handicapé، même راهم blessé. راه غالب caméra cachée في الدم. اروح تشوف، اروح ياسين. دوخني. اروح ياسين تيغر، اروح ياسين تيغر. احكم مليح، احكم. احكم مليح، احكم مليح ياسين، احكم مليح. غنطيش صح. دوخني، دوخني. كل دوختني يا. او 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 ما حق ربي غير صوتي له صح. اسمع كان يضحك، اسمع دوك يركب، طلعه طلعه. اسمع قل والله غنطيش روحي صح والله. ما شاء الله. دوختني يا. ما تخافش. الرب جلالي. دوختني صح والله، غير دخت والله. ودي دخت وش première première والله غطي شوي والله. première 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 première. اسمع قول له هدرني، قول له. شني من المشي. اوه اوه دوخو، اوه اوه دوخني يا اوه الرب العالي. اسمع، اوه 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 ال virage، ال virage واحد. اسمع، هاي خلاص، هاي technicien، هاي montez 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 montez. يلا يلا ورا الميكسي. montez يا stagiaire تاع قيقي، montez بالعقل يديه، كي يكون مهبط يديه قطع له، لعب روحك خايف. اوه بدي يقول له هدرني. ايه عيط، اسمع، دي دوختني يا، دوختني، عيطوا. انا كان يروح ذكرى صوتي منه، تقلقوا فيا ذكرى صوتي، والله غنطلق روحي منه والله. اوه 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 ما اش دار يجي عيطوا. نتقيم. هذه اللي قال لي دايرة بها المطلع. اوه يا وليدو، يا وليدو، روح شوف لنا الطفل الصغير هذاك اللي راهو حاصل في الجعليله. شنو دايرة؟ يا وليدو، يا stagiaire وليدو. انا قاعد، انا قاعد، خليني قاعد لك هاي، انا قاعد. ما تهدرش الا راك، راني قاعد. قول له ما تخافش، قول له احنا نميلو ما نطيحوش وليدو. قول له احنا ما ملوك نطيحوا واقفين وليدو. قول له احنا كي نطيحوا، قول له احنا ما نطيحوش من العود وليدو، ما نطيحوش من العود، ما تخافش. قول له احنا كي نطيحوا، حتى كي نطيحوا نحصلوها في العود، العود كان عيان مسكين. احنا ما نطيحوش. يا وليدو شوف معاه، شوف بالك السلك هذاك ماهوش مربوط مليح وليدو، قول له شد يديه مليح. جوزوا لي وليدو، جوزوا لي. يا وين شوف تحت هذاك؟ يا stagiaire جوز لي الطفل هذاك stagiaire. كيف ما طفاني كم اول اخوان؟ يا وين التنكيات هذه ذوك اخويا؟ اي وين التنكيات ذوك اخويا؟ اي وين شوف انا وين التنكيات؟ شو ندير يا؟ بالك بالك. اصبع، اصلا يدي جرح. اصبع يدي يا، يدي جرحتها. شدوا شدوا شدوا. شد مليح وليدو، شد. شد شد. لا شد مليح، شد مليح. شد مليح، شد. شد مليح وليدو، شد. عاونوا عاونوا عاونوا. عاونوا عاونوا. استريا. اي. اي اطلع اطلع اطلع. اطلع. اي حب صح صح والله صح. اطلع اطلع اطلع، طلعوا طلعوا خليفة طلعوا. اي صدري. اي شو تقلق؟ تقلقني والله. بقطع بقطع. اصبر اصبر. مليح. ظهري. اصبر. بالعقل يا وليدو، بالعقل. يا وليدو، يا وليدو، reposez يا وليدو، reposez. بالعقل يا وليدو، بالعقل بالعقل. بالعقل يا وليدو، يا وليدو. شوف فيا يا وليدو، شوف فيا. شد هاك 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 اطلع. هاك. Panne technique، panne technique saison 2 معليش. نشوفوك في رمضان وما كان والو، سلامت راسك. اصبر. اصبر راني مكسر ولا غير راني مكسر. ربي غتسيال. اي فخري. انت ما شدت، قلت لك شد ارواح، شد شد شد، انت ما فيش شد. هاي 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 صفوان، والزومبي كيفاش؟ شكون؟ الزومبي ثاني، الزومبي خوف. صح يضربوا صح يا زومبي، شنو شحال يضربوا؟ مش يحكموا فيه من يدي، ما كرجلي. سيت بيهم. ولعبتها jet ski ولا ما لعبتهاش؟ واحد لعبتها jet ski طاح بيه jet ski خرج مشمخ، ما سيتهاش؟ تخرج مشمخ ديالك تحس صح شكون كنت تحت jet ski. والله غير حاجة شابه والله، والله غير فرحت. فرحت كي شدي؟ هذا هو، كاين رامز وكاين رمزي يا صاحبي. صفوان صفوان. على بالي صفوان، صفوان هو رمزي تاع الجزائر. ça fait plaisir يا خويا، ça fait plaisir خويا وربي يحفظك. نبدو لك un cadeau symbolique كي جيت هنا لل parc كي درت لك caméra cachée. انا normalement انا نطلعك بلا télécommande رميت روحك، انا اللي نجيريك. شكون كان يحبس فيك في les virages؟ قريب تقسم. شكون كان يحبس فيك؟ انايا. قلت لهم ياسين، قلت لهم ياسين تيك لازم نرجعوه domestique شوية، خلاص تيك. اليوم هذا عطوني ياسين القط direct. واحكي لي، عيط شوية لتحتها، واش صرالك؟ بعد كنت واحد العبايس. صاحبي العزيز، هاي سلم عليك، والله غير ça fait plaisir كي تلاقيت بك. ربي. وحبيبي شوف. او جاني بالعكاكس قاعد يقول لي يا جدي يا جدي، والله ما شنو قال لي يا وليدي. شوف، مديت لك un cadeau symbolique ومديت لك un bracelet باش تجيب ولادك يجوا يلعبوا يسيوها. بصح كي يسيوها ما كاش المشاري داروها غير على جالي، المشاري والتقطيعه ما كاش، لازم يكون صفوان. ما شاء الله، تقطيع هذيك شفتو الحد ثم قلت خليني نموت انا شات. يعني تحية لكامل الجزائريين من الشمال، الجنوب، الغرب، الشرق، ناس الصحراء، نموتوا عليكم بكم في القلب، الجولة والكرم. تحياتنا كامل الناس اللي يحبونا، اللي يعرفونا كامل، يعني الجالية الجزائرية في كامل. الوطن. كامل. كامل les DZ خويا. كامل. شفتها؟ كامل اللي نموتوا عليكم طيحونا كاع. اللي قلبونا marche arrière. راكم سامحين، راكم سامحين، انا ها وراني مسامح، راكم سامحين كاع الغاشي. قول لي برك دوك هذا بنادم، هذا مش بنادم، تهرب تهرب يجيك للدار، بالك في الدار تلقاه، تجي حال الدار، جيت حال الباب تلقاه. مسحتونا في السماء مليحه. والله جيت داخل l'hôtel انا الدار تاعي، لقيت وليت marche arrière direct من الدار. En tous les cas, ça fait plaisir. C'était un agréable يعني épisode, un joli épisode. يعطيكم الصحة. ياسين تيك، ça fait plaisir. يا نتمناو لك النجاح والتوفيق، وربي يخليك العائلة تاعك والابن تاعك، كامل الناس الطفل اللي يحبوه. La clique et la team صفوان، الناس اللي تبعوني كامل. N'hésitez pas à me contacter sur les réseaux sociaux، صفوان officiel SEF يخرج لكم، ولا انا غاب صفوان sur انستغرام. Donc تحية حارة وخالصه لكامل الناس، كامل الاحبه، كامل الجزائريين، كامل الناس اللي تبعونا ويحبونا من القلب. Peace، نموتوا عليكم. See you soon، غدا بحول الله. اي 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 مع صفوان الابضاي، اي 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 مع صفوان الابضاي. قدم لكم هذا البرنامج برعاية.